بخصوص المقاطع المنتشرة البارحة عن فعاليات المول وما فيها من اختلاط وتجمعات، أنا ما راح أتكلم عن كورونا لأن وزير الصحة لا زال يحذر واللجنة العليا لا زالت قائمة بأعمالها، ولكن موضوعي موضوع تربوي، موضوع آخر. اللي شفناه في مواقع التواصل الاجتماعي من مقاطع بصراحة تؤلم القلب، اختلاط بين النساء والرجال والمراهقين والنفس. يا اخواني، مثل ما ربيتوا اولادكم وابناتكم المراهقين والمراهقات والصغار على هذه الفعاليات المختلطة، وانتم تعرفون كلمة اختلاط وما يحدث راح ينشؤون نشأة مغالطة. للأسف الأهالي غير مكترثين من هذا الجانب. على سبيل المثال، عندما يشاهد المراهق أو المراهقة أو الطفل هذا الاختلاط وما فيه من أمور مغالطة، وتعرفون أنتم راح يوحي في عقله إن الأمر عادي والمجتمع يتقبل مثل هذه الأمور. وعندما يذهب الشخص ويصلي في المسجد ويرى المساجد متروسة، يقول في باله المجتمع كله في خير. فلذلك النفس مثل ما ربيتها، والله العظيم يا أخواني بتصير أمور وأنتم تعلمونها ولكن ما تتحبون تتكلمون فيها. فلذلك هي الموضوع موضوع تربوي، موضوع نشأة أجيال راح توقف معاكم في المستقبل، أجيال يتمناها الوطن، أجيال فيها من الإصلاح. وكما شايفين كثير من العوائل المحافظة والمجتمع في خير، يجتهدون في تربية أبنائهم ويذهبون يستمتعون بطرق جدا كثيرة بعيدة عن الاختلاطات والأمور التي تؤسي القلب. كالعادة المجتمعات تتميز على ثقافة مواطنيها. نرى في كثير من المجتمعات إذا كانت ندوات ثقافية تربوية اقتصادية اجتماعية أسرية نجد فيها من الحضور الكثير، وهذا إن يدل على أن المجتمع يحب الإصلاح. أما المجتمعات اللي تكثر فيها الفعاليات والرقص والمجون والاختلاط، هذا مجتمع بالتأكيد سوف يذهب إلى الحضيض. فلذلك يا أخواني مهما يصير التربية ثم التربية، لأن ثمار التربية أنتم كأهالي كأولياء الأمور سوف تجنونها في النهاية. راح أطيل عليكم، بنهي هذه السنابة بمثال بسيط. شفت المقطع المتداول لأحد المراهقين وهو يرقص في النافورة، وتم تداول المقطع بين الضحك والسخرية. لو نسأل أحد المتابعين هل أهله راضيين؟ راح يقولون لا. أخوانه راح يقولون لا. قبيلته أكيد مش راضيين. إيش اللي خلى هذا المراهق يرقص دون شعور والآخر يصور دون علمه؟ وهذا أيضا من الغدر والخيانة، لأن الأجواء المحيطة أجواء شيطانية، أجواء راقصة، مما شجع هذا المراهق على الرقص، وهذا خطأ. وهذا المقطع قد ينتشر بانتشار واسع وقد يؤثر عليه في الحاضر والمستقبل وعلى التربية وعلى التوجه العلمي وما شابه ذلك. نحن هذه الرسالة اللي نوصلها، كونوا على علم من خلال متابعة أبنائكم ومراقبتهم وتوجيههم إلى الإصلاح، لأن الإصلاح في حاجة إليه المجتمع، وأيضا هذا الشيء راح يخدمكم. تحياتي لكم.